صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.